قلت له تحوسوا على التنقيط راكم تظلموا. كان التنقيط لا والو، التنقيط راجل المقابله رياض. اليوم رياض راجل المقابله ما كان فيها والو. اليوم سي لو ماتر بور رياض. اليوم رياض المتعه ودوك الكونترول. ربي بالسبعين راح فيها مسكين، حرق اليوم، حرقوا ما كملش المقابله، حرقوا ما كاش. اليوم رياض المتعه بصح. هاي فو دير لا فيريتي، هاي السيتي اليوم دوميناسيون توتال. هذا هو تحليل المقابله، السيطره من الدقيقه الاولى حتى الدقيقه 90. حتى شويه كي ولاو قريب يكملوا المقابله با خرجت شويه كلادباخ وكاع كي كرهوا صاي خلاص. ورياض اليوم ما بغاش تدخل، يستاهل هدف اليوم رياض. اليوم كون رياض ماركا يطولوا 10 باسكو داك الكونترول نورمالمون تعطيلو عليه 2 نقط. الكونترول داك وحده فريد من نوعها، خلخلو مالك وخدم ديفونسيفمون، يرجع يدير البريسينغ على لادفيرسير. اليوم رياض اشونجي، رياض تبدل في اللعب تاعو، ما بقاش يلعب غير بالكره. رياض ولا يلعب بلا كره، شفناه يرجع للمنطقه تاعو يدافع مع صحابو، يغلق في وسط الميدان. اليوم شحال لعبوا في وسط الميدان؟ كانسيلو، رودريغو، دوبرين، برناردو سيلفا، دارهم كاع يدخلوا للوسط يخرجوا. هبلنا بهذا السيستم دو جو هذا، كاع الناس تدخل، والكار يدخل، الدنيا قاعد تدخل للوسط. فودان يجي للوسط، الرياض يديكروشي للوسط، ما عندكش منين تروح كاع. ولا والله يا خاوتي لا ولا يمنع الخصم يلعب بغوارديولا. هذا هو بيلسا قال لك يلا في جمال وفوتبول سيكسي فري، ولا يمنع الخصم يلعب كرة القدم ومشي يلعب غير تيك تا تيك تا، يلعب الصامت. سا انستيزي، والله سمعت انا هذاك لارسن فانغر قال لهم سا انستيزي لادفيرسير. كلموا الدور هاك دوخ، ميم معلق وقالها، قال لك داخل كلوهم تيك تيك تا تيك، عاود رجع للكارديا، عاود تيك تا، داو كاع مليار جوار. عندك غير داك برناردو سيلفا اللي ما عطاولوش التنقيط اليوم مليح، هما البقيه كاع داو التنقيط مليح، حتى غوارديولا، حتى اللي دخلوا مام اللي دخلوا يقدروا يلعبوا اساسيين. دروك ولات، وقالها المعلق والله لا قالها حتى ار ام سي، قال لك في الكونفيرونس دو بريس غوارديولا صرح قال لهم وليت كي نجي لغرفه الملابس ولات حاجه مليحه، الدنيا كاع تلعب اساسي، ولات عنده فورما تاع ليكيب. وعجبتني الخرجه تاع البريمي ميطون كي جاو خارجين، تشوف دي براين مع رياض رايحين يهضروا. كاينه واحد لافوطو صوروهم توس انصومبل يسيليبغيو البيت مع دي براين كاع. هذه رجعت الروح تاع الفريق، ولات كتله والله، ولات واحد العقليه تبدلت، انخلقت في سيتي، وهي روح الجماعه. والله العظيم اللي حوس عليها جمال بالماضي، هذه راهي فيها كاينه في سيتي، روح الجماعه يسيليبرو كاع الناس كاع فرحانه. وكي كملوا غابرييل ما دخلش يجي يسلم على صحابه اللي ما دخلوش، جاو يسلموا. هذه هي الكتله. هذه كي تكون عندك كتله كيما هكذا تبان الريزلطا فوق ارضيه الميدان، تبان. هاري متعه غادي كلاوهم، غادي كلاوهم، ما كاين مرقدوهم. هذا هو التحليل تاع المقابله، مرقدوهم تمرميده من الدقيقه الاولى للدقيقه كيما الماتشالي، وهذا كثر كاع. عيوهم كي نقول لك رامي نحرقها فوق الكونترول. داك الكونترول وما نجحش سوا هاك، ولا نجح له سوا هذاك تاع الاكستيريال، شغل سقط له البالون لصق له، ورامي راح مسكين. ما كانش تلصق، كان نشوف يديه واحد يخطفو واحد الخطفه، كان باغي يبلاصيها تجفط، راحت ما ركلهاش. جا صاحبو سلكو، جا الزوج. مي اليوم هاي دوميناسيون، اليوم السيطره، الفرق واضح، شاسع بيناتهم، فرق كبير بيناتهم، بين كلادباخ وقلب خوهم اللي بيداروا تشكتوكه داروها كاع، قلب خوهم ما كاش، ما بقات لا كلادباخ لا دورتموند، قلعوا لهم كاع الهويه تاعهم، قلعوها لهم بالسيطره. الاستحواذ على الكره رهيب، ما يخلوهمش يلعبوا، ما خلاوهمش يديروا 4 باس ولا 5 باس ما يخرجوا بالكره، ما خلاوهمش. حتى في اخر المقابله وين سيتي صاي خلاص ضمنت وقريب واليوم سلكوا ديك تاع 4 ولا 5. رياض اليوم يستاهل هدف، 2 تير ولا 3 تير كادري فاتت على اليوم واحده ولا شاد في راسو، وما امنش بلي هذيك ما دخلتش. اليوم كاع كانوا قادرين يماركو، اليوم نورمالمون 4 ولا 5 وربي يستر.
روح قعدوا بزوج هكذا، كي يروحوا بزوج قالوا ودي شغل ربحوا، شغل سلكوا من الكاتاستروف. غادي يقول له كذا عاود داك الكونترول رامي يقبضوا والله ضربوا. ما شفتوش في البريمي ميطون الدخله ضرب رياض للظهر، شفتوها ولا ما شفتوهاش؟ عند لاتوش عطاه باش ما يدورش به، بصح قتلو جراه وغالكر فاني يدير دوك لي زابيل. اليوم اللي ما عجبنيش ما خدمش رياض برناردو سيلفا، ما خدمش رياض مليح، وربي يعلم مام التنقيط تاعو ما كانش مليح. مي رياض كاين اللي عطاولو 7 وكاين اللي عطاولو 8-1 راجل لوم دي ماتش. رياض اللي مدار قمه كيفاها انا في اللعب. بالك الشوط الاول ابار لا باس ديسيزيف، من الشوط الثاني رياض واحد اخر شغل عند يزال سخن، دخل في المقابله تاع الصح، باسكو الشوط الثاني احسن من الشوط الاول عند رياض. ما يقدر يدير لا باس ديسيزيف دارها في الشوط الاول. مي رياض شفناه اليوم، شفنا اللمسه تاعو، شفت كي دار خرج غوندوغان ولا هذيك كونت ماركات هذيك، على بالك باللي يبقاو يقراو عليها. حتى هو دار له هاك، غوندوغان دار له هاك، عاودني نشوف فيه كي دار له جاست، هو راه طا الكونترول تاعو بلا بواترين. نو اليوم اي حتى اليوم ماشي غير اللعابه لعبوا، حتى غوارديولا لعب مليح اليوم، كاع الدنيا لعبت مليح، كاع لعبوا مليح، كاع سيتي لعبت مليح، ما تقدرش تقول واحد ما لعبش مليح. لو جروب اليوم لعب مليح، مشى مليح. وقلت لكم هذيك الفرحه تاع يفرحوا في الهدف تلعب دور هذيك في الفريق ولا في منتخب. ليسونسيال رامي ما عنده ما يدير، تحصلوا في رامي وما عنده ما يدير مع الفريق تاعو. هذوك شغل المساكين لعبوا مع الاخرين، ما فيهاش كاع جماعه، ما فيهاش. هذه هي يا جماعه هكذا. وان تو تري فيفا الجيري، على بروشان ان شاء الله. ورامي ب70 ما تزعلش.